في صباح يوم جميل في الغابة، كان الثعلب الجائع يتجول بحثا عن فريسة. فجأة، رأى أرنبا صغيرا يلعب في الساحة تحت أشعة الشمس الساطعة. ابتسم الثعلب بخبث وقال للأرنب: سأكلك يا صغير. لكن الأرنب كان ذكيا ولم يفزع، بل ابتسم بخبث وقال: فكر كثير. أنا ضعيف، ما أشبعك. لكن هناك من يشبعك. أرنب سمين خلف التل، ينام هناك بدون كسل. طمع الثعلب واعتقد أن الأرنب يقول الحقيقة، فقرر أن يلاحق فرصة الأرنب السمين. بدأ الثعلب بالجري بسرعة نحو التل، بينما استغل الأرنب هذه اللحظة للهرب بسرعة واختفى بين الأشجار. وعندما وصل الثعلب إلى التل، لم يجد شيئا سوى الريح تمر من حوله. أدرك حينها أنه قد خدع من قبل الأرنب الذكي. جلس الثعلب وحده يشعر بالحسرة على فريسته التي هربت بدهاء. ومنذ ذلك اليوم، تعلم الثعلب أن لا يستهين بذكاء الآخرين، حتى لو كانوا صغارا في الحجم. فهم أن الحكمة والدهاء قد يتفوقان على القوة أحيانا. وعاد للغابة يبحث عن طعام بحذر أكثر.